يوا سلام، معكم فايبر باياز والله اوز اوز اليوم راح ندير لكم gameplay جديد وحلقه جديدة، وحلقتنا لليوم مع لعبه GTA 5 الحياة الواقعية. Bon خاوتي، دوكا راح ندير لكم واحد style، قولوا لي اذا عجبكم ولا لا. راح نحي لكم ال face cam ونخلي only voice، يعني تسمعوا غير صوتي بان نخليكم كيما نقولوا احنا تستمتعوا بالحياة الواقعية، و même temps راح نتقمص هذه الشخصية على اكمل وجه، يعني مافيا بمعنى الكلمة. اكتبوا لنا في les commentaires وماشي مشكل، نشوفوا الاراء تاعكم. والله راكم راح تلقاو واحد علامة تعجب من فوق لهنا تلقاوها، فوتيو face cam والله غير voice chat. ايا خاوتي let's go. اليوم واش رايحين نديرو exact؟ رايحين نبيعوا الحشيش تاع البقر. كما راكم تشوفوا خاوتي، هذا هو المقر تاعي، هذا كما راه كما تشوفوا هذا هو المقر تاعي. عندي لهنا ديسكو لتحت، ديسكو حلالك شايف. هنايا الثاني خاوتي، هنا عندك غير VIP، هنا الجماعة العصابة ان شاء الله رايحين يكونوا توالي لان كون فاهمين. Bon كاين شوية ذبان، سمحوا لي برك الحالة راهي فوضى. عندي لهنا سلاح pistolet اللي يغلط يتقاس، راك فاهم كيفاه. بسم الله نزيدو نحضروا لهنا. نعت لكم المقر الجديد برك نتاعي خاوتي. المقر اي واحد يقدر يدخل له، ولكن اللي لقاو لهنا نقتلو انا طول، ما نحبش نفهم معاه، اطيح الروح عادي في بلادي. هذا هو المقر خاوتي، كاين شي قدام ندخله، حاشاكم لهنا الطواليت. المهم ما نفهمش لاني نعت لكم انايا لهنا. لا خلينا دوك خاوتي نخرجوا ونبداو في الخدمة تاعنا. اليوم رايحين خاوتي نهربوا سلعه كبيرة بزاف اليوم، الحشيش تاع البقرات خاوتي اليوم راح يطغى. وهكذا خاوتي رانا دوك خارج المدينة، تسمى دوكا اللي راح واش راح يصرى ربي يستر برك. شو المرسيدس اللي عندي، شوف شو المرسيدس اللي عندي، شوف هذه يكون من الحشيش تاع البقرة خاوتي، ننصحكم بالحشيش البقر. بسم الله، حل الطوموبيل، نغلقوا الطوموبيل ونديروا ال location تاعنا. قبل ما نديروا ال location لازم نروحوا نهزوا المهمة عشان يكون تاجر اسلحة فاهم. تسمى ان شاء الله خاوتي الحلقة الجاية راح ندير لكم تاجر الاسلحة ان شاء الله. mais هذه الحلقة رايحين نبيعوا الحشيش تاع البقر، راك فاهم كيفاه. الله اكبر، شاف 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 شاف، الله اكبر. أوب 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 أوب. خاوتي معليش معليش ما يصرى والو، انا دوكا حاكمين 1000 طابلو، راهم كاين شوية بوليس، ربي يستر برك يحكمونا يديروا لنا procès، خطا يديروا لي procès ب 10000 دولار. شو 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 الجماعة، شو الناس، شو واش يحوس هذا، واش بيه هذا، واش بيه؟ اهلين اهلين، وقيل سرقت الطوموبيل هذا من قبل. تبغى تشتغل معي تاجر اسلحة؟ لا شكرا، انا تاجر حشيش. طيب نشتغل سوا، بدي حدا ما يطلع حالي، بدي اشتغل مع حدا. اسف انا عندي عصابة، اسف. صوت حلاب خاوتي لهنا في هذا ال serveur ما تحلبش، طيح خشين اللهن، طاكش طيح رقيق، طيح فرماج ياكلك البلوط من الاخر خاوتي. هذه البلاصة اذا تشت فيها في الحلقة اللي فاتت راني تحلب دوك صاي انا ندخلوا. هذه البلاصة تاع المهام، هنا تديك شغل تتوظف راك فاهم، لهنا تدي الخدمة تاعك، تروح تخير خدمة واش راك حاب. هاي لكم اللهن في هذه السفرة. بسم الله، عندك بائع حشيش تاع البقر، عندك هنايا هذو، عندك سلاحات، عندك صانع ال meth كيما Breaking Bad، وان شاء الله خاوتي ندير لكم عليها هذه bien sûr. هذه ال Breaking Bad، راني من عشاق هذا المسلسل، اللي تفرج Breaking Bad يفهمني. ان شاء الله خاوتي الحلقة الجاية نديروها، وراي صعيبة هذه ال meth. بسم الله نخرجوا، افتح الباب افتح، نوليو نركبوا. صبرنا عطيت لكم الديكور داخل الطوموبيل، شو الله يبارك. شوف شوفوا والله مرسيدس تاع الصح خاوتي، مرسيدس هذه مشاريها 200,000 والله قداه، راهي غالية. المهم خاوتي سوفريت بزاف ال serveur هذاك فاهم، عانيت، قتلوني، سرقوني، خطفوني، صرا الحالة صرا لي مسراش. دوك خاوتي نروحوا لهنا، هاي لكم هنايا في البلاصة هذه نخطفوا الحشيش تاع البقر، ولازم ما نروحوش على الطريق السريع، نروحوا للطريق السريع هذه راهم يخطفونا يديروا فينا العجب، العجائب السبع. حنا دوك نعطيوها من خاوتي، كون فاهمين، نكبروا الدورة بها، يقول لك المثل تاع بكري اللي خاف سلم، كون فاهمين. وان شاء الله خاوتي كيما دوك نجيب جماعة ان شاء الله des youtubeurs، وراني يوم هدرت مع صاحب ال serveur هذا l'admin، قلت لهم اعطيونا مقر باه ندخلكم معايا كيما راكم، اكل اللي يلعب GTA ان شاء الله يدخل معايا خاوتي. المهم كذلك خاوتي نشكركم على الدعم تاعكم في الفيديو اللي فات، منا وجاي ان شاء الله الحلقات تاع الحياة الواقعية راسك يحبس الراس يطير. ما عليناش خاوتي، دوك حنايا واش راح نقول لكم، دوك لازم نحكم 1000 الطابلو. دوك تشوفوا خاوتي la vitesse تاع المرسيدس هذه اللي عندي. كاين ثاني Dodge Challenger بعتها. ندمت كي بعتها، عندك فيها la vitesse راسك يحبس. ما عندناش خاوتي، دوك حنا نعطيوها من على الطريق، راكم فاهمين. نديرو la marque باه ما ننساوش الطريق. عم بالكم راهي طريق مخلطه خارج المدينه، ربي يستر برك. تسمى خاوتي انا رايحين نخرجوا برا المدينه، رانا رايحين نروحوا المنطقة الحمراء. وبزاف جماعة كتبوا لي في les commentaires قالوا لي روح المنطقة الحمراء، رانا رايحين المنطقة الحمراء خاوتي، وربي يستر برك. Bon نعمروا l'essence راك فاهم، و même temps نخرجوا السوارد. عم بالكم لازم نشريو شغل تقطف بسوارد ومن بعد نغلفوهم بسوارد ومن بعد تولي تبيع. بسم الله. Bon قاري ولا هنا شي دي تاع المعاقين، ايه قاري لا معاق لا والو، واش المعاق هذا؟ بسم الله. اغلق الباب، اغلق الباب. ايوا هذا اللي مسكرش الباب موراه مش متربي. شوف الشخصية خاوتي، اذا عجبتكم نخليوها نكملوا بها les séries كيما راهم، اذا ما عجبتكمش قولوا لي خاوتي نبدلها لكم. كل حلقة ندير لكم ملابس وشخصيات جدد ونشوفوا ترى. Bon نسحبوا خاوتي 20، والله نقول لك نسحبوا 30,000. بوم من الاخر خاوتي نخدموا، لازم quantité كبيرة. دوكا خاوتي عم بالكم واش راح يصرى، دوك راسك يحبس اللي راح يصرى. دوك شوف الحرب، وربي يستر برك. انا ماذا بيا نيفيتي الحرب باه نبيعو قد قد، راكم فاهمين. تما دوك يصرى فيها تهريب ويصراو عفايس كبار كبار. عمر plein خويا، confirme. دوك يرقد الطوموبيل يبدا يعمر كيما تشوفوا من تحت هذيك الصفرة اللي تطلع سو ال pourcentage هذيك. انا نعمر في l'essence. شوف خاوتي ال fumée، شوف اي مافيا، شو اللون تاعك شغل جاي كدم هكذا حمراء طار طريق فاهم مخلطه. اي خويك يعرف شو الله يبارك. شو الديكور داخل، شو تشوف والله حتى بلازما عندي لداخل راكم تشوفوا فيه. بسم الله خاوتي دوك انا حين نطراسي وبسم الله. مزال متعمرج. بسم الله خاوتي. دوك انا رايحين للطريق. اوه مسعف اوف اوف اوف، خلعني حطيته عبد على بالك، بس راح طول نتيلي عليه. تصبر مزال ما خرجناش. دوكا تقدر تقول منا هذه الحدود رانا دوك في المدينة الثانية، المدينة اللي واحد ما يضمن لك فيها، المدينة اللي واحد ما يضمن لك فيها. Bon شو الله vitesse، شو الله يبارك. شوف انا في الميتين، في الميتينات. Bon هنا عندك شوف نطيرو ثاني العملية طيران. اوه اسعاف ربي يستر برك. خلعوني. Bon سلاحة وعندي خاوتي ما نخافش انا، اللي يحب fight نفايتي normal، عندي pistolet normal ما يهمنيش. هذوك لازم نروحو دوك نقطفو خاوتي الحشيش. هنا راه يقول لي زعما دور منا، لا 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 لا، لا كبر الدورة قد ما تقدر، بعد على الشر وغني له، راك فاهم. لازم هذه القاعدة ديروها في ريسانكم ايضا. راك تروح منا وتلعبها خشين في المدينة، تطيح في عصابة فيها 4 عباد برك ماشي مجوك تصدقني، يزيدو يديو لك واش عندك فوق هذا. هاي وراح لك كلش، وراح التعب تاعك في الباطل، وشغل ما درنا والو، ونعشي قلقان انا، وبالك نخلطها نبيراطي لهم ال serveur. لا لا نقصر برك نقصر. بسم الله. فريني. الجماعة اللي تقولوا لي ما تهدرش السعودية خاوتي، هذا ال serveur راهو فيهم تقريبا غير السعوديين، العراقيين، الحالة حاله. تسمى les Algériens اللي هنا راهم بنسبة 1% واللي هو انا. بلا كاين des Algériens بصح ناقصين. تسمى كيما نتلاقى بواحد لازم نهضر باللغة هذيك، كون فاهمين. كون نهضر له جزيري ما يفهمنيش وتخلط وما الى ذلك. كذلك خاوتي ثاني خاوتي يقدر كان يحكمنا بوليسي والله يفتشنا يلقانا عندنا الحشيش تاع البقر، الحبس direct، ما يفهمش معاك، يعطي لك واحد 16 شهر. والله نفهمكم ثاني خاوتي، شفت كيما par exemple البوليسي يعطي لي 16 شهر، 5 شهور، الشهر يعني بالدقيقة، راكم فاهمين، مش يعني شهر كيما راكم في بالكم شهر قد قد، لا هذا راهو تسمى عذاب، يعني شهر دقيقة، 3 شهور 3 دقائق، 60 شهر يعني 60 دقيقة واللي هي ساعة، 30 شهر نص ساعة. المهم خاوتي دوك انا قريب نوصلوا، واصعب خدمة اللي هي هذه تاع بائع الحشيش. علاه خاوتي؟ parce que بعيدة بزاف وكاين 3 بلايص، يعني تريسكي في 3 بلايص. البلاصة الاولى اللي نخطفوا منها، البلاصة الثانية نغلفوا بها الحشيش تاع البقر، والثالثة نبيعوها. وهذو البلايص الكل غير امنه. كاين 2 بلايص منطقة حمر، وبلاصه واحدة اللي تبيع فيها ثاني منطقة حمراء. تما ربي يجيب الخير برك. او شو لاتينيرشا كنت تسمعوا في الصدى تاع التربو. المهم خاوتي انا لحقنا دوك منا ندورو. دوكا خاوتي هنايا شوف اصبر نعطيكم عفسه، ما طاش تبع في GPS، عطيها طول من ونقدروا نلقاو جماعة لهنا يقطفوه. لا لقينا واحد نسيو كيف نتيريو عليه نقتلوه بالتهديد، راكم فاهمين، لازم نهدوه ما نقتلوهش طول بلا سبه. منا برك دوك نقارعجو هكذا برك، شوف منا هكذا برك. OK راهي clair الحمد لله خاوتي، واحد ما راه خدام. هما la plupart تاعهم لهنا، الاغلبية تاعهم يخدموا تجار اسلحه، راكم فاهمين. bon، مسكر الطوموبيل، بسم الله على ربي. نعطيكم خاوتي كيف نخطفوا هكذا. لا، قطف الحشيش، نكوشيو لها ونقطفوا الحشيش، يبدا يطلع خاوتي حتى تعمر la barre، ولا على حسب العط اللي عندك، هي لازم لك العط، okay. وكل ما كبرت ال quantité تاع العط كل ما كبر الدراهم تاع الارباح، راكم فاهمين. وانا راني دوك وحدي كيما راكم تشوفوا، دوك راني في الصحراء، الشمس حارقتني، تخاف دوك يجي واحد يقتلني، تسمى على الاقل كيما نخسر ما نخسرش العط الكبير هذاك. بصح لو كان par exemple نعودوا في ربعه، واحد قاعد يمني في الحطبه، واحد جاي مورا البتيه، واحد قاعد في الطريق، تسمى يكونوا كاين اخبار معلومات، راكم فاهمين، يكون عندنا الحذر ونقدروا لشقانا، راكم فاهمين. صبرت نشوفوا ترى قد عندنا الجواء. الحقيبة 160 كيلو جرام، يا جدك 160 كيلو تاع حشيش تاع بقرة. يوي ورا سلاح، اي سلاح، جبد سلاح pistol خويا وش بيك. okay او يطول شوية به يقطف يا جدك الحشيش. خاوتي لغاية الان راهي مرت واحد 10 دقائق وانا نحي، 10 دقائق complet وانا نحي يا جدك. رانا هذه المرة مشارجيناها باللبية على بال، ربي يستر برك، ربي يستر يكون معنا. عم بالكم بلي اكبر عملية نديرها شو تعمرت sac à dos، تعمر صاي خاوتي خلصنا 360 كيلو جرام. شوف نجحت العملية، العطي رايحين نجيبوه من وراء هذه العملية، راسك يحبس وكان نوليو من نفس الطريق خاوتي، ربي يستر. ايه تقولها خراطه خاوتي. خاوتي كما راكم تشوفوا دوكا انا قري اعلان وزارة الداخلية، الاخوة المواطنين الاعزاء سيتم تمشيط المناطق المشبوهة، نرجو. ايوا تمام، رايحين المناطق المشبوهة كما بديت انا نبيع، رايحين هما يروحوا للمناطق المشبوهة. okay هنايا ما تفاهمناش، هنايا ما تفاهمناش، تما خاوتي راح يجي الحرب والله. كيفاه نقول لكم واش ندير لكم، هذه نخليها الحلقة الجاية باه تشوف. خليكم هكذا غير متشوقين واش راح يصرى في الحلقة الجاية مع la police. تسمى دوك على بالكم واش راح يصرى، تسمى دوك الحرب مع la police، الحرب مع الشرطة، الحرب المناطق المشبوهة، يعني المناطق الحمراء اللي كيما راح نغلفوا دوك حنا الحشيش تاع البقر. ايه ولا هنا نلحقوا la fin تاعنا خاوتي، نتمنى الحلقة ان شاء الله عجبتكم بزاف بزاف. المهم نخليكم الحلقة او l'épisode ال quatrième على ما اعتقد، ولا 5 l'épisode 5 ان شاء الله خاوتي. استناونا برك وتشوفوا ان شاء الله واش راح يصرى في العملية الثانية واللي هي دوره تغليف الحشيش البقر. المهم خاوتي هيا اذا كنت اول مرة تشوف هذا الفيديو مش انك دير لنا j'aime ودير abonner وتفعل الجرس. هيا نتهلاو في رواحكم، سلام.